أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي ربي زدني زدني علما علما ربي ربي يسر يسر ولا ولا تعسر تعسر وتمم وتمم بالخير بالخير وبك وبك نستعين نستعين يا فتاح يا فتاح ربي ربي زدني زدني علما علما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط الذين أنعمت أنعمت عليهم عليهم غير المغضوب غير المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين ولا الضالين